كنت واقفة باصة بقرف لأماني وأنا مربعة إيدي وبقول لها: نعم، عايزة إيه؟ وإيه اللي جابك عندي أصلا؟ كانت واقفة بتعيط من قسوتي معاها في الكلام، وقعدت تقولي: أنا أسفة يا ندى، حقك عليا والله، أنا مش عارفة أنا عملت كده إزاي، بس ربنا جابلك حقك تالت ومتلت، أرجوكي سامحيني. بصت لها ولقيت نفسي مش سامعة صوتها، وسرحت بذكرياتي ل20 سنة فاتت. هكمل لكم الحكاية، بس قبل ما أكمل بدعوكم كلكم إنكم تعملوا لايك للفيديو، لأن اللايك بيفرق جدا في القناة، والقناة عمرها ما هتكبر غير بيكوا انتوا. السلام عليكم، أنا ندى، عمري دلوقتي 25 سنة. أنا مليش إخوات بنات، مليش غير أخ واحد بس أكبر مني ب4 سنين، وبالرغم من كده عمري ما حسيت إن أنا وحيدة، لأني كنت بشوف أماني أختي وصاحبة عمري. أنا فاكرة اتعرفت عليها إزاي. كان أول يوم حضانة ليا، وكنت خايفة جدا لأن عمري ساعتها كان 5 سنين، وكنت أول مرة أبعد عن أمي المدة دي. لقيت أماني جت قعدت جنبي وقالت لي: اسمك إيه؟ قلت لها بتوتر وقلق: اسمي ندى، وإنتي؟ أنا اسمي أماني. يومها حسيت فيها بطيبة من ابتسامتها الحلوة، ومن ساعتها وإحنا أصحاب. اتعلقت بيها جدا، لدرجة إن ماما كانت بتتصل بيها دايما عشان تقول لها إن أنا آكل، عشان كنت بقعد أعيط عشان عايزة آكل مع ماما. وعدت سنين ودخلنا ابتدائي سوا، واتعلقنا ببعض أكتر وأكتر، لدرجة إننا كنا دايما بنروح سوا، يا عندي في البيت أو عندها في البيت. أمي لاحظت إن كل مرة أماني بتبقى عندي في البيت لازم تاخد لعبة من عندي. ماما كانت بتطنش، لكن في مرة اديت لأماني أغلى وأجدد لعبة عندي. أمي ساعتها زعقت لي وقالت لي: هو في إيه؟ هو كل مرة ست أماني دي تيجي ولازم تاخد لعبة من عندك؟ وقتها جه بابا من الشغل وسمع ماما بتزعق لي، فقال لها: في إيه يا صفاء؟ أول مرة أشوفك بتزعقي للبنت بالشكل ده. زهقت والله يا حمزة، كل مرة أماني بتيجي مع ندى من المدرسة ولازم تاخد منها لعبة. ليه إن شاء الله؟ هو احنا خلفناها ونسيناها؟ ورغم كده كنت بقول معلش يا بت، دي عيلة صغيرة، لكن كمان توصل للعب الغالية؟ لأ، ده كده كتير قوي. طبعا بابا وقتها زعل، بس شالني من على الأرض وقال لماما: خلاص يا صفاء، أنا هتصرف. وفعلا أخدني وطلعنا بره في الصالة، وقعدني على حجره وقال لي: هو انت يا ندى مش بتبقى عجباكي اللعب اللي بتديها الأماني؟ لا يا بابا، طبعا بتبقى عجباني. طب بتديها الأماني ليه يا ماما؟ هي يا بابا اللي بتطلبها مني، وأنا عشان بحبها مش عايزاها تزعل مني، فبديها اللعب بتاعتي. بص يا ندى، احنا بنحبك أنا وماما، وعشان كده احنا بنجيب اللعب دي عشان تلعبي بيها، مش عشان تديها لحد يا حبيبتي. المفروض ان دي هدايا من بابا وماما لندى، يعني ما ينفعش ندى تدي الهدايا بتاعتها لحد. خلاص يا قلبي، وقولي كده الأماني لو طلبت منك أي لعبة تاني. اتفقنا يا ندى؟ هزيت راسي بالموافقة، وفعلا بقت كل ما أماني تطلب مني لعبة من لعبي كنت أقول لها زي ما بابا قال لي بالظبط. بس الغريبة بقى إن كل لعبة أماني بتطلبها مني وما كنتش راضية اديها لها كانت لازم تختفي بعدها، وتفضل كام يوم ماما كده تقلب عليها الدنيا وما تلاقيهاش، وممكن بعد أسبوع تلاقيها، بس تلاقي فيها حاجة مكسورة، يا إما ما نلاقيهاش أصلا. أمي كانت بتشك كتير جدا إن أماني هي السبب،
وعدت سنين كتير، ودخلنا إعدادي وثانوي وحتى الكلية دخلناها سوا. كنت مبسوطة قوي إن أماني معايا في كل مراحل عمري دي، لحد ما في مرة اتقدم لي رامي، مهندس بترول. ده غير كمان إنه كان محترم جدا وخلوق، واتخطبنا. وبالرغم من إن أنا اتخطبت، يعني المفروض أكون مبسوطة جدا، إلا إني وقتها استكترت على نفسي إن أنا أكون مبسوطة لوحدي، لأن كان نفسي أماني تتخطب معايا هي كمان في نفس اليوم. بس للأسف نصيبها ما كانش لسه جه. وقبل الفرح بيومين، يوم الحنة، وأنا لابسة فستاني الفضي وعمالة أرقص مع أصحابي وقرايبي، وشكلي أحلى من أحلى عروسة، ووشي منور من الفرحة. وفجأة لقيت أمي داخلة وبتقولي: اقفلي الأغاني دي. اتخضيت من كلامها وقلت لها: ليه يا ماما؟ مين مات؟ قالت لي وهي بتعيط ومنهارة: ما حدش مات يا بنتي، رامي عايش شبكته وفسخ الخطوبة. لقيت كل الموجودين بيبصولي بصات غريبة، اللي بيبصلي برأفة، واللي بيبصلي بشك، واللي تقول لا حول ولا قوة إلا بالله، واللي يسأل ماما ليه وإيه السبب. ووسط كل ده واللي حصل في دقيقتين بالظبط، لقيت نفسي ما استحملتش ووقعت أغمى عليا، وفضلت قاعدة أسبوعين في العناية المركزة نتيجة هبوط حد في الدورة الدموية. وفقت بعد أسبوعين، لقيت أمي جنبي وأبويا وأخويا، بس ما لقيتش أماني. أمي فرحت قوي إن أنا فقت، وقالت لي: حمد لله على سلامتك يا حبيبتي، بكرة ربنا يكرمك بالأحسن منه إن شاء الله. سألت ماما باستغراب وقلت لها: أمال أماني فين؟ معقول ما جاتش؟ بصت لي بحزن وقالت لي: أماني يا ندى. ولسه هتكمل، بابا مسك كتفها وكأنه بيمنعها من الكلام، وقال لي وكأنه بيوغوش على الكلام: أماني روحت البيت يا ندى، كانت قاعدة سهرانة طول الليل، أول ما تصحي هنخليكي تكلميها وتطمنوا على بعض إن شاء الله. بصت لهم وأنا مستغربة من شكلهم، وأنا حاسة إن هم مخبين عليا حاجة، فقلت لهم: في إيه يا جماعة؟ انتوا مخبيين عليا إيه؟ لسه بابا هيتكلم، لقيت أخويا بيقوله: قول لها الحقيقة يا بابا، لازم تعرف صاحبتها وحبيبتها وعشرة عمرها عملت إيه. في إيه يا بابا؟ ما حد يفهمني، إيه اللي حصل؟ انتي طبعا في الحنة بتاعتك عرفت إن رامي فسخ الخطوبة، بس ما عرفتش ليه السبب يا ندى أماني. بصيت لبابا باستغراب وقلت له: إزاي يا بابا؟ زي ما بقولك كده يا ندى، أماني كانت غيرانة منك قوي إنك اتخطبتي قبلها وهي لأ. طول عمرها يا بنتي بتغير منك وبتستكتر عليكي أي حاجة حتى لو صغيرة وهايفة. استغلت صحبيتكوا وقربكوا لبعض، وصورتك كذا مرة وانتي بتقيسي هدوم عليكي، ونزلت الصور دي على مواقع مش كويسة. والمصيبة إن واحد صاحب رامي شاف الصور دي وسأل رامي: دي تبقى خطيبتك ولا واحدة شبهها؟ وأخد الصور دي ووراها لواحد بيفهم في الصور، قال يمكن تكون متركبة ولا حاجة، بس تتأكد إنها صورك فعلا. وهي فعلا صورتك، لأنها أخدتها زي ما هي كده ونزلتها على النت، وهو ده اللي خلى رامي يسيبك. قعدت أعيط من كلام بابا وقلت له وأنا مصدومة: انتوا عرفتوا كل ده ازاي؟ ردت أمي وقالت لي: شفت فرحتها في عينيها يا بنتي لما وقعتي من طولك. وقلبي قال لي قبل ما أعرف إن رامي فسخ الخطوبة ليه إن الموضوع ده هي وراه. الأول جبنا رامي وورانا الصور وبصينا فيها كويس، لقيناها متصورة في البيت يا بنتي. كان باين طبعا أجزاء من حيطان البيت ودولابك،
ساعتها اتأكدت من شكوكي، طلبت من أماني تيجي عشان أسألها على شوية حاجات، وقدمت لها العصير عشان تسيب الموبايل. أخوكي مسك التليفون وفتحه وجاب فعلا الصور من عندها، ومن حسن حظنا إنها ما كانتش عاملة باسورد للتليفون، وفعلا كل الصور اللي نازلة على النت دي من تليفونها هي. واجهناها بكل اللي هي عملته وما نكرتش، بالعكس. لقيت نفسي بقول لماما كفاية يا ماما، كفاية، معلش ممكن تسيبوني لوحدي شوية. بصت لي أم بحزن وقالت لي حاضر يا بنتي. قعدت أعيط وأسأل نفسي أنا عملت لها إيه؟ ده أنا طول عمري كنت ليها الأخت والصحبة، ليه تعمل كده؟ بصيت حواليا وقلت لنفسي مفيش حد يستاهل إنك تضايقي نفسك عشان خسرتيه لدرجة إنك تكوني هنا، وإن شاء الله آخر مرة أخش مكان زي ده عشان خاطر أي حد. وخرجت من المستشفى وأنا حاسة إني كأني ميتة من جوايا، وما بقاش عندي حد قريب مني، وفقدت الثقة إن أنا صاحب أي بنت. وفي يوم كنت قاعدة على الفيس، الفضول قتلني، دخلت على صفحتها لقيتها حاطة صور خطوبتها. انقهرت قوي من جوايا إنها اتخطبت بعد ما سوقت سمعتي، اتخطبت وعاشت حياتها، وأنا من ساعة عملتها دي ومحدش عبرني حتى بسلام. وعدى كام شهر والناس نسيت، وأنا ابتديت أعيش حياتي تاني، ونزلت أشتغل لحد ما تقدم لي مصطفى، واتخطبت لتاني مرة. وبالرغم من قلقي جدا يومها إلا إن الحمد لله كان يوم جميل. ورجعت من سرحاني وهي بتقولي أرجوكي يا ندى سامحيني، عارفة انت مش جاية تتأسفي عشان انت حاسة بحجم المصيبة اللي عملتيها، انت جاية عشان سرطان الدم اللي جالك. انت متأكدة ان ده عقاب ربنا ليكي على ظلمك ليا. كان نفسي يا صاحبة عمري ويا اللي عشرة عمري ويا اللي كنت مفكراكي اختي ان انا سامحك، بس للأسف اللي عملتيه مش قادرة سامحك عليه. انا كان ممكن اتشل فيها او مقدرش اقف على رجلي تاني، بس الحمد لله عوض ربنا جميل. نصيحتي لكل اخواتي وحبايبي، الطمع قل ما جمع، والأذى مسيره يتردلكوا. ولازم تفتكروا دايما كلام رسولنا الكريم لما قال لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. صدق رسول الله.